شوفوا عندك سوسو. صار عنا baby. هاي عندك سوسو. هذا ابن اخي، شايفينه؟ عم نعرفك عليها. لك ليك هو مريتا حاططه هون وقالت انه هي رايحة على المطار هلا خلص. كاسبر يلا روح عند امك، روح. لك لك قاعد قاعد الجهلات. يا كاسبر والله بتفهم عليك. هي ماري عملت له اجواء. قاعد ادم يعني. كي دخيله ما احلى. انا راح بتقول له انا مو قلت لك ما تسمع تسمع بس كلام امك، ما تسمع كلام كتير، انه ما يسمع كلام. انه انت ستة يعني، هلا صارت ست نور. هلا لانه عصومي دخيل قلبه عازمنا انا ونوشه. ماري نزل عصام صار تحت. يا ماري. يا ماي. يلا دخيل قلبك، ايه دخيل يا قلبك. في cat. لك في cat كثير حلو ال cat. لك انتو الكتاكيت الكتاكيت. هنا أنا ونوشة وعصام نحضر فيلم. طبعا مين اللي طلع بالفيلم؟ لا وروحوا وهو احذروا شو انا، هي من هلا عم تخوفني. انا فايته وقلبي على ايدي وخايفة لانه انا حدا ما بحب الرعب. هو مو رعب، مو رعب يعني. بس القصة يعني هلا اذا القصة هي حقيقية، إيه، بس انه هي القصة بالفعل بتخوف. هي قصة بتخوف. بتخوف والله بتخوف. انا بخاف، انا بنت بخاف. بس هلا نور بتبلش. ما تخاف، هي لك ليش قاعد جنبك انا شايفة خفتي. عن جد هلا هون لسه ما بلش. هلا انا رح اشلح اعمل الاجواء تبع السينما. عم بيحكي مع ماما. انا ونور لما نرفع رجلين، انتوا بتصدقوا هلا نحن قاعدين لما نقعد انا ونور انا ما وصل رجلي على الارض. ما بيوصلوا رجلينا على الارض. شوفوا يا الله سنفورة. يعني والله بحس ايام بخجل لما اكون بمكان وهيك برفع انه هيك وما بيوصلوا رجلي على الارض. ايه ولا انا. انا شلون بقعد بقرب هيك. ايه انا بقعد على راسي. انه ايه هيك. هلا انت ما بقى عملتي وضعية نوم ولا تحضري فيلم حتى؟ لا بنام انا عادي، بسترخي. هلا فجأة بتلاقوا إسراء مو طالع صوتها، وين نايمة نايمة. لا والله بدي أحضره يا حبايبي. هاي النقطة موجودة من وقت ما اشتريت التليفون، فكيف بدي اروحها؟ انا دائما بقول بدي اروح على الشركة، او والله كنا بالمحل يا ريتني سالتهم. عندي نقطة هون، شوفي شايفتيها هي النقطة؟ ايه والله فين بالعتمة؟ لك بتبين دائما من إسراء شو مشان اللقطة، فيا ريتني سالتهم. هلا رحنا ورحنا لانه نوش اشترت cover لموبايلها. فانا من وقت ما اول شيء كنت مفكرة من ال sticker اللي كنت حاططها، بس شلتها طلع مو منها، طلع من الكاميرا نفسها.